السلام عليكم، مرحبا بكم جماعة. معكم حسين كتيسيسكي. معكم اليوم في هذا الفيديو نهضروا على الإيسيو تاع لوكاليزاسيون. الفحص النظري ديما أول حاجة هو الفحص النظري. لما تفحص نظريا وما تلقاش لا شوفمو ولا حاجة محروقة ولا يعني دي سوداج، يعني لي بورن، يعني لي بورن تاع المداخل والمخارج، يعني ريزيستونس يعني كلش نورمال، لازم تروح للفحص. يعني هي الفحص يعني عن طريق الكمبيوتر بروغرام، ولا الفحص ميتريكس، يعني تفحص الأمور الأساسية مثل الكوندنساتور، لي ريزيستونس، لي ديود. تقدر يعني كمل لي سيركوي كيما هادوك سيركوي انتيليجنت، هادو إلا بروغرام إنسان يبروغرامي، الناس لي تعرف تبروغرامي هي لي تساعد. أما لي تريزونس هنايا كيما رانا نشوفو لي تروزونستور تاني ولا لي مصفات تقدر تستيهم، ولكن أنا نشوفو أنا كي يزيد فحص هاد الميموار النظرية كلش بان لي نورمال، ولكن حاجة وحدة اللي ما بانتليش نورمال. هاد الترانزستور هدايا تشوفو معايا هنا، هاد الترانزستور هدايا راه يبان لي ماهوش في بلاصتو، ماهوش بلاصتو. شوفو هذا اليمين راهو مليح، راهو مسودي في بلاصتو، ولكن الترانزستور اللي على اليسار مراهش مليح، راه ديك بلاصي يعني مراهش في بلاصتو. ديجا دايرين كود يعني ماس، يعني كود سيركوي في الريزيستونس، وهذا هو المشكل. يعني الترانزستور هذايا زوج مسؤولين على ليماج، يعني يدو يعني التغذية بالموا يدوها لابوبين باش يعطينا لا ليماج، يعطينا الاشتعال يعني في غرف الاحتراق. البروبليم تاع هاد الإيسيو أول ما قلناه على جال أنه فيه مكانش ليماج في السيلندر كات والعام. شوفو معايا هنا، شوفو هادو كيف مسودين يعني نورمال. مي شوف معايا هنايا، هذا هو البروبليم. حنا غادي نديرو الروبير يعني نصلحوه، ان شاء الله نزيدو نكمل الفيديو. هذا هو، يعني هذا استن برك فحص نظري حتى هو عنده دور. من بعد تروح الى ما لقيتش شوفمو ولا دي سوداج ولا، يعني لازمك تفحص يعني بالميتريكس. ماشي كاع الميموار تستي بالميتريكس، ولكن كاين حوايج اساسيه مثل الريزيستونس، مثل هاد لي سيركوي انتيليجنت صعاب شويه في التاست، ولكن لي ريزيستونس لي ديود ترانزستور لي مصفات، هادو لي مصفات تقدر تستيهم. يعني المهم الحديث بقيه يتبع. السلام عليكم يا جماعة. هنا راني ندير في الريباراسيون تاع الترانزستور هدايا اللي كان ندي سودي. هذا هو الترانزستور اللي كان ديبلاسي بلاصة، نديرو له ليتان نسودوه مليح بلاصة، ونشوفو سيو. نشوفو إذا كان السيارات تمشي من هنا ولا لا.
بيان. تبان مسودينها من الأمام الرجلين، مسوديها هكدايا، كنديبلاسي بلاصة. المهم كي نسيو الميموار نركبوه في السيارة ونسيو السيارة، غادي نقولكم بلي يعني إذا كانت النتيجة يعني إيجابية